السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث جميل جدا ومميز وسهل إن شاء الله في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مائل بس سيقة بسيطة كده للسميك مع إبرة رقم 4 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين حتى كمان سمك الخيط. هنبتدي في البداية نكون دائرة سحرية او تكوني مجموعة من السلاسل عبارة عن 5 أو 6 سلسلة، وبعد كده بنقفلهم وبنسلق. بس دايما انا بفضل نكون دائرة سحرية لان هي بيكون سهل عليها القفل في النهاية، وبتكون مفيش فراغ في المنتصف بعد ما نقفل الدائرة. على 2 من الاصابع بسيب مسافة من الخيط، وابتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. بيتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف ايدي بالشكل دوت واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. بتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان ابتدي في النهاية اقفل بيه الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة او البكرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. علشان اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية. بقفلها ازاي؟ بيكون عندي في البداية هنا حلقة بلف الخيط واخرج منها، بسم الله الرحمن الرحيم. كده بكون ارتفعت السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، وفي نفس الوقت بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الأولى أو الارتفاعات اللي احنا طبعا لو احنا مش حابين ان الغرزة اللي احنا بنشتغلها السلاسل دي تكون هي الغرزة الأولى، فبعتبرها مجرد ارتفاع. برتفع كمان عليها سلسلتين، 1 2، لاني بعتبر ان اول غرزة اشتغلتها هي غرزة عمود بلفة. داخل نفس الفراغ هشتغل كمان غرزة عمود بلفة. وازاي بنشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط لفه واحده بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل الدائره اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منه. كمان عمود بلفه وسلسله. وبعد ما اخدت السلسله كده نعتبر ان احنا كونا 3 عمود بلفه، 1 2 3 وسلسله. هشتغل بعد كده عمود، سلسلتين، 1 2، كمان في نفس الفراغ عمود، وبعد كده سلسلة. وببتدي اكرر بقى اللي على اليسار. احنا اشتغلنا 3 عمود سلسلة، يبقى احنا كده السلسلة يبقى فاضل لنا 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. اصبح كده خلاص السطر الاول عندي اكتمل. بشد بقى خيط البداية بقفل منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين، والشكل المثلث عندي اتكون. في النهاية خيط البداية دوت بعد كده بإبرة التنظيف بدخله داخل الشغل بتاعي وابتدي اخفيه. هبتدي ارتفع، دايما هيكون ارتفاعي بقى بعد كده في السطور اللي جاية 4 سلسلة في بداية كل سطر، 1 2 3 4. وبلف شغل الناحية التانية. اول فراغ بعتبر نفسي اشتغلت فوقيه غرزة عمود بلفة. هتقولي لي طب انتي ارتفعتي 4 سلاسل بمثابة عمود ب2 لفة. احنا بس مجرد السلسلة الرابعة دي مدينها بس تدي راحة لبداية السطر، لكن احنا بنعتبر ان دوت عمود بلفة. هسيب اول فراغ لان اشتغلت فوقيه خلاص واروح لتاني فراغ تحت حرف الفي بشتغل عمود، وكمان بقية الاتنين عمود اللي باقيين عندي بشتغل فوق كل عمود منهم عمود. احنا كده عفوا ده 1 2 وكمان رقم 3. بالشكل دوت اتبقيت لي سلسلة هنا يا بنات زي ما احنا شايفينها. هسيب السلسلة بس هاخد فوقيها سلسلتين، 1 2. وهنروح فين دلوقتي؟ انا دلوقتي هلف الخيط على الابره بسيب السلسله وبسيب العمود دوت وبروح داخل السلسلتين، ابتدي اكون غرزه بف، سلسلتين غرزه بف في نفس المكان. طيب غرزه البف بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، بدخل فراغي عند السلسلتين، هسحب الخيط وهخرج واسحب لفوق، بشد بالشكل ده لطول المكان اللي انا واقفه عنده مره. تاني مره بلف الخيط بدخل تاني في نفس الفراغ اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. تالت مرة بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. رابع مرة بلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق. كده بيكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 حلقات. هلف الخيط واخرج من 8، اتبقوا معايا 2 بلف الخيط واخرج منه بالشكل دوت.
بعد ما اشتغلت غرزة باف باخد سلسلتين، واحد اتنين، وتاني في نفس الفراغ كمان غرزة باف، اتنين تلاتة اربعة، الف الخيط واخرج من 8 حلقات. بتبقى الحلقة اللي انا سحبتها دلوقتي اللي خرجت بيها من الحلقات كلها والحلقة الاساسية، بلف الخيط واخرج منه زي ما احنا شايفين. سلسلتين، بكرر بقى اللي انا عملته على اليمين هو بيكرر على اليسار، واحد اتنين، وببتدي اسيب العمود والسلسلة واروح للتلاتة عمود اللي في النهاية، وابتدي اشتغل على كل عمود منهم عمود بلفة واحد، واحد اتنين، وفي اخر سلسلة ارتفاع من العمود الاول بشتغل العمود الاخير بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كده بيكون عندي خلاص السطر رقم 2 اكتمل. السطر رقم 3 يعتبر تكرار للسطر رقم 2 مع اختلاف عدد السلاسل اللي ما بين الفراغات، واحد اتنين تلاتة اربعة. بلف شغل الناحية التانية وبعتبر ان دوت اول عمود عندي هنا في المكان الاول. هروح للفراغ التاني اشتغل عمود بلفة، الفراغ رقم 3 كمان عمود بلفة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب فوق السلسلتين هيكونوا 4، وده اللي قلت لكم هو اللي هيكون الاختلاف فيه، واحد اتنين تلاتة اربعة. هنروح فين يا بنات؟ هنروح بردك هسيب بقى غرزة الباف اللي هنا واللي هنا، وهاجي فوق السلسلتين هشتغل كمان غرزة باف، سلسلتين غرزة باف، يعني نفس تكرار السطر اللي فات، واحد اتنين تلاتة اربعة. بكمل غرزتي وباخد سلسلتين، واحد اتنين، وتاني في نفس الفراغ كمان غرزة باف، واحد اتنين تلاتة اربعة. بكرر اللي عملناه على اليمين على اليسار، 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة، وبلف الخيط على الابرة، بسيب الباف والسلسلتين وبروح للتلاتة عمود واشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة زيهم، واحد اتنين، وفي رابع سلسلة ارتفاع انا عندي هنا واحد اتنين تلاتة، دي رقم 4، بشغل فوقيها عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة، وبروح للعمودين اشتغل فوقيهم عمودين، واول فراغ طبعا احنا اشتغلنا فوقيه السلاسل. ارجع فوق الاربع سلاسل باخد 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة. هنروح فين دلوقتي يا بنات؟ شايفين غرزة الباف الاولى اهي، الفراغ بتاعها اهو من فوق، ببتدي اشتغل فوقيها غرزة باف زيها، واحد اتنين تلاتة اربعة، مكونة من 4 لفات. بقفل الغرزة وبروح للسلسلتين هبتدي اشتغل جواهم هشتغل جواهم باف، سلسلتين باف. دي كده اول باف عندي، واحد اتنين، وتاني باف في نفس الفراغ، وبعد كده هروح فوق غرزة الباف نفسها اشتغل غرزة باف تانية، وطبعا عندي الفراغ اهو الخاص بغرزة الباف نفسها زي ما احنا شايفين. بتبتدي طبعا الشكل الزهرة او السنبلة اللي في المنتصف تبتدي تزيد معايا، ده مكان السنبلة الاولى. هبتدي اكرر اللي على اليمين على اليسار، 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة، وبروح للتلاتة عمود اشتغل 3 عمود بلفة زيهم، واحد اتنين، في اخر سلسلة ارتفاع رقم 3 بالشكل ده. طبعا هيبتدي الشكل معايا يوضح ويبان، لكن مش هيوضح ويبان غير مع مرحلة كمان او مرحلتين كمان. يعني انا بعتبر ان المجموعة الاولى دي مرحلة، بعد كده هنبتدي مرحلة كمان، هيكون انا عندي هنا ده الشكل ده مرة واحدة، فوق هيكون عندي مرتين. السطر اللي جاي بنبتدي 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة،
بلف شغل الناحية التانية. فوق العمودين الباقيين بشتغل عمودين، فوق الأربعة سلسلة باخد 4 سلسلة زيهم بالظبط، 1 2 3 4. فوق غرزة الباف بشتغل غرزة باف زيها. أول غرزة 1 2 3 4. نقفل غرزتنا. المرة دي مش هشتغل الغرزة بس، لا هشتغل الغرزة وهاخد بعدها سلسلتين مسافة. 1 2. هروح لغرزة الباف رقم 2 واشتغل فوقيها كمان غرزة، وبردك سلسلتين مسافة. هنا عندي فوق السلسلتين بنكون دايما باف سلسلتين باف، يعني ده هيكون مكان ثابت دايما عندك. 1 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني غرزة باف تاني، سلسلتين 1 2، وفوق الغرزتين الباف كل غرزة فيهم غرزة باف بعديها سلسلتين. بعد ما خلصنا اخر غرزة باف اصبح معايا عدد الغرز كام؟ 1 2 3 4 5 6. 4 سلسلة. بكرر بقى اللي انا عملته على اليمين هو على اليسار، 4 سلسلة و3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة. السطر الجديد بيكون اخر سطر، بعد منه في السطر اللي بعده ببتدي اكون مجموعات جديدة، يعني ببتدي اكون طبعا بزود في الشكل اللي معي. 1 2 3 4، والف شغل الناحية التانية واشتغل عمودين على العمودين. المرة دي مش هاخد بقى 4 سلسلة، هاخد سلسلة وهروح لأول سلسلة موجودة عندي في الأربعة، بدخل في الحلقة الخلفية بشغل عمود أو باخد الحلقة الخلفية مع المطب، سلسلتين 1 2، هسيب سلسلة واروح للي بعدها أشغل عمود، سلسلتين 1 2، هسيب السلسلة الباقية واروح فوق غرزة الباف نفسها أشغل عمود، 1 2 سلسلة. المرة دي هنروح فين يا بنات؟ احنا طبعا اشتغلنا على غرزة الباف الأولى، هسيب بقى السلسلتين اللي بعدها وهسيب كمان غرزة الباف اللي بعدها واروح للسلسلتين دول ابتدي اشتغل العمود بلفة بتاعي. نركز في الخطوات عشان كل حاجة تكون مظبوطة معانا. انا اشتغلت على غرزة الباف الأولى وبردك الأخيرة هشتغل عليها، سبت السلسلتين وسبت الباف ورحت للسلسلتين اشتغلت العمود، هاخد سلسلتين وهنسيب الباف واروح اشتغل فوق السلسلتين اللي في المنتصف هنا عندي في مكان الزاوية عمود، 1 2، هروح في الفراغ اللي بعده هنا عندي سلسلتين اشتغل عمود، 1 2. زي ما احنا شايفين انا عندي هنا الباف والسلسلتين بسيبهم وبروح اشتغل فين يا بنات؟ زي ما انا اشتغلت بالظبط في البداية. وبنكمل بسيب غرزة الباف وسلسلتين واروح فوق غرزة الباف اشغل عمود بلف، سلسلتين 1 2، بسيب اول سلسلة من تحت بروح لرقم 2 بشتغل فوقيها عمود، 1 2، بسيب سلسلة وبروح لاخر سلسلة قبل العمود هنا اشغل فوقيها عمود، في النهاية خالص باخد سلسلة واحدة بس، لان ما ننساش ان احنا في بداية السطر كانت سلسلة واحدة بس، وبعد كده بشتغل 3 عمود بلفة فوق ال3 عمود بلفة. زي ما احنا شايفين كده بتكون المرحلة دي. المرحلة بقى اللي جاية ببتدي اكون بزود الشكل اللي هو الشكل اللي احنا شايفينه دوت. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل 4 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4، وبلف شغل الناحية التانية وبكمل فوق العمودين الباقيين عمود بلفة فوق كل عمود ولفة منهم.
هاخد سلسلتين، واحد اتنين، وهسيب تحتها ايه يا بنات؟ هسيب السلسلة والعمود، واروح فوق السلسلتين اكون عمود، سلسلتين، واحد اتنين، وكمان عمود في نفس الفراغ. بعد كده هاخد سلسلتين، هروح فين؟ هسيب العمود وفوق السلسلتين هبتدي اكون هنا بقى ايه؟ هبتدي اكون بف، سلسلتين بف فوق السلسلتين، واحد اتنين تلاتة اربعة، وبقفل غرزة البف الاولى، واحد اتنين سلسلة، وتاني كمان مرة في نفس الفراغ غرزة بف تاني، سلسلتين مسافة، واحد اتنين، وهروح للسلسلتين اللي بعدهم بكون فيهم بف، سلسلتين بف، واحد اتنين، كمان في نفس الفراغ، بردك باخد سلسلتين، واحد اتنين، وبروح بردك في الفراغ اللي فيه سلسلتين وببتدي اكون بف، سلسلتين بف، سلسلتين، واحد اتنين، وهنروح للفراغ اللي قبل الاخير. انا عندي هنا دوت اهو الفراغ ده كمان بكون فيه بف، سلسلتين بف، واحد اتنين، وكمان في نفس الفراغ، سلسلتين، والفراغ ده كمان بف، سلسلتين بف، كده عدد الباف معايا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة، لسه واحد اتنين سلسلة، والفراغ الاخير بنشغل فيه كمان باف، سلسلتين باف، سلسلتين، واحد اتنين، وفي الفراغ الاخير عندي هنا بشغل عمود، سلسلتين، عمود. وزي طبعا ما ابتدينا بنختم السطر بتاعنا اني باخد سلسلتين وبروح فوق التلاتة عمود بلفة، انا بسيب طبعا العمود بقى والسلسلة، واروح فوق التلاتة عمود بلفة، بشغل تلاتة عمود بلفة زيه، واحد اتنين تلاتة، واحد اتنين تلاتة اربعة، وده دايما هتكون ثابتة معانا زي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل. دلوقتي بلف شغل الناحية التانية وببتدي فوق الغرزتين الباقيين اشتغل عمودين، باخد سلسلتين، واحد اتنين، وهبتدي اروح فين يا بنات؟ هبتدي اروح للمكان اللي عندي فوق السلسلتين او السلسلتين دول بسيبهم ما بجيش جنبهم خالص، بروح فين؟ بروح عند السلسلتين اللي ما بين العمودين وابتدي اشتغل داخل السلسلتين دول بف، سلسلتين بف، وبيكون دوت بداية الشكل بتاعي الجديد. سلسلتين مسافة، واحد اتنين. طيب من تحت هنبتدي نشتغل فين؟ هسيب بقى العمود ده وهسيب السلسلتين وهسيب غرزة البف، واروح للسلسلتين اللي بعد اول غرزة بف، بعد اول غرزة بف بروح وبشغل غرزة حشو، واحد اتنين تلاتة، عايزة كمية سلاسل اربعة خمسة، وبروح فوق السلاسل اللي بعدها اشغل حشو، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، واروح فوق السلاسل اشغل حشو، وبكرر دوت. ممكن ناخد 3 سلاسل، ممكن ناخد 5 على حسب ما انتوا حابين طبعا مع حجم الفراغات.
زي ما احنا شايفين. بس انا شايفة كده ان الخمس سلاسل يا دوب تكون ايه مناسبة، عشان بصوا لو 3 وجينا عملنا الحشو هتكون صغيرة جدا. فانتي على حسب ما انتي حابة، لو حابة الفراغ يكون ضيق هتشغلي 3 سلاسل، لكن انا عامة هشتغل 5. وبفضل اكرر 1 2 3 4 5 حشو فوق السلاسل، حشو فوق السلاسل لغاية ما بوصل لاخر فراغ قبل غرزة باف اخير. كده الفراغ اللي جاي هو الفراغ الاخير بالنسبة لي. بعد كده بعد ما اشتغلت في الفراغ اللي قبل اخر غرزة باف باخد سلسلتين وبروح اشتغل بقى ايه، بسيب الباف والسلسلتين والعمود، وفوق السلسلتين اللي ما بين عمودين بشتغل باف سلسلتين باف. وده بيكون تاني شكل عندي، يعني الجزء التاني من المجموعة التانية. سلسلتين وبنروح بقى للتلاتة عمود، بنبتدي نشتغل 3 عمود، بسيب العمود والسلسلتين وبشتغل فوق التلاتة عمود بلفة بس. بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. بيبتدي بقى يتكون عندي الشكل، شايفين شكل السنبلة دي او الزهرة دي، هيبتدي يتكون عندي هنا واحدة وهنا واحدة، وهنا طبعا في المنتصف الشبكة دي بتكون بقفل فيها بقى الجزئية الخاصة بالسنبلة الاولى. السطر اللي جاي احنا كده اشتغلنا اول غرزة فيه، وطبعا هي خلاص شيء ثابت بالنسبة لنا، احنا عارفين ان بداية كل سطر 4 سلسلة، وكمان العمودين اللي بعديهم بيكونوا دايما ثابتين معايا زي ما احنا شايفين. طيب انا هنا تحت كنت باخد كام سلسلة؟ كنت باخد سلسلتين وببتدي اشتغل الشغل بتاعي. فوق هنا بردك هبتدي اخد كام سلسلة يا بنات؟ باخد 3 سلاسل فوق السلسلتين، 1 2 3، وهبتدي فوق غرزة الباف هنا اشتغل باف 4 سلسلة باف. 1 2 3 4، وكمان باف في نفس الفراغ. ما بين غرز الباف والمكان اللي هروح اشتغل فيه زي ما خدت هنا في البداية باخد بعدها بالظبط، يعني 3 سلسلة، 1 2 3. بروح فين يا بنات؟ شايفين اول 5 سلاسل باجي من المنتصف هنا بشتغل فوقيهم غرزة حشو، او زي ما قلت لكم 3 سلاسل، يعني يا 5 يا 3 على حسب ما انت حابة شكل الفراغات عندك او شكل الشبكة عندك. 1 2 3 4 5. بس لو هتشتغلي 3 هتفضلي كل السطور ب3 سلاسل، لو هتشتغلي 5 زي ما احنا بنشتغل كده بكل السطور فوقيها 5 سلسلة. ما بين ال5 سلسلة دول وال5 سلسلة دول اخدت 5 سلسلة، وبروح في المنتصف هنا اشغل حشو. 5 سلسلة حشو، بكرر 5 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لآخر فراغ. طبعا عدد الفراغات في الشبكة اللي في المنتصف بتبتدي تقل. كده الفراغ اللي جاي هيكون الفراغ الأخير.
3 سلسلة، وببتدي اروح فوق سلسلتين اللي في المنتصف عندي هنا اشتغل بف 4 سلسلة بف. يعني اللي بشتغله على اليمين بكرره على اليسار، 3 سلسلة وفوق التلاتة عمود، 3 عمود بلفة زيهم. بنبتدي بقى نشوف الشكل معانا. طيب بالنسبة لمكان الشبكة انا عندي تحت كان فيه كام فراغ؟ طبعا المكان السلاسل هنا مش بعتبره، بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوق بقى عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وفي كل سطر هنبتدي نشتغله في المرحلة اللي جاية هنبص نلاقي السنبلة اللي عندي هنا زي السنبلة دي ابتدت تزيد وتكبر، وعدد الشبكة هنا عندي بيبتدي يقل. فوق العمودين الباقيين عمودين، تحت كان عندي في المكان دوت 3 سلاسل، فوق هنا هيكون 4، وابتدي فوق السلاسل الأربعة اشتغل 4 غرزة بف في نفس الفراغ. ده 1 2، ومش هاخد مسافة ما بين كل بف وبف. 3 4 زي ما اخدت هنا 4 سلسلة، 1 2 3 4. وهبتدي اروح لأول مكان عندي فيه شبكة فيها 5 سلاسل. يعني المكان ده يا بنات مش مكان 5 سلاسل، ده هنا عندي السلاسل اللي احنا بناخدها مسافة ما بين المكان ده والمكان اللي بروح اشتغل فيه. اول 5 سلاسل هي اللي ببتدي اشتغل فيه. بعد كده ببتدي اكرر 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لاخر فراغ. ولما وصلت لاخر فراغ في النهاية طبعا زي ما باخد على اليمين باخد على اليسار 4 سلسلة، وبروح اشتغل في الفراغ دوت 4 غرزة بف زي ما اشتغلت هنا 4 غرزة بف، وبعد كده 4 سلسلة، وبروح اشتغل 3 غرزة عمود بلف. في السطر الجديد ارتفعت 4 سلسلة واشتغلت عمودين وبعديهم 4 سلسلة مسافة. احنا عندنا هنا 4 غرزة بف، ما بين كل غرزة وغرزة في فراغ. انا عندي هنا ما بين الاولى والتانية فراغ، والتانية والتالتة فراغ، والتالتة ورابعة فراغ، يعني 3 فراغات. بدخل ما بين كل غرزتين بف اشتغل بف سلسلتين بف كده. 1 عفوا سلسلتين، وكمان في نفس الفراغ كمان بف. ما بين كل 2 بف باخد سلسلتين، يعني ما بين كل فراغ وفراغ بشتغل ايه سلسلتين مسافة. الفراغ اللي بعده ما بين الباف دي والباف دي 2 باف، 1 سلسلتين كمان في نفس الفراغ، سلسلتين، واروح لاخر فراغ ما بين الباف دي والباف دي زي ما احنا شايفين اهو اشتغل غرزتين باف. سلسلتين ما ننساش ما بين كل فراغ وفراغ. في بداية السطر انا كنت اخدت 4 سلسلة، لكن دلوقتي في المسافة ما بين المكان ده والمكان اللي اروح اشتغل فيه هاخد 5 سلسلة. 2 3 4 5، واروح لاول 5 سلاسل عندي اهي، وابتدي اشتغل فوقيها غرزة حشو،
وبكرر 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لآخر فراغ موجود عندي في الشبكة اللي هي مكونة من 5 سلسلة. بكده بكون وصلت للفراغ الأخير. بعد كده بكرر اللي عملته هنا على اليمين هو على اليسار، 5 سلسلة، بشتغل باف سلسلتين باف سلسلتين باف سلسلتين باف سلسلتين باف سلسلتين باف 4 سلسلة 3 عمود بلفة، ارتفع 4 سلسلة 2 عمود بلفة، وارجع لكم نبتدي نكمل السطر الجديد مع بعض. السطر اللي جاي بنبتدي زي ما احنا شايفين هنا اشتغلت 4 سلسلة عمودين. هبتدي اكرر بقى، فاكرين المرحلة اللي كانت عندي هنا فيها عمود سلسلتين عمود، هي اللي ببتدي اكررها في المكان ده وفي المكان ده، وببتدي بردك بقفل هنا الشبكة دي. باخد سلسلة في بداية السطر، بلف الخيط على الابرة بالشكل دوت، بسيب اول سلسلة وبروح لتاني سلسلة اشغل عمود، 1 2 سلسلة، بنسيب سلسلة ونروح للسلسلة الاخيرة نشغل عمود، سلسلتين. هروح بقى هنا دلوقتي يا بنات عندي غرزة الباف الاولى، انا بسيب السلسلة الاخيرة وبروح فوق غرزة الباف نفسها اشغل عمود، سلسلتين، هنسيب السلسلتين دول وغرزة الباف واروح فوق السلسلتين اشغل عمود، سلسلتين فوق السلسلتين عمود، سلسلتين فوق السلسلتين عمود زي ما احنا شايفين، سلسلتين، هسيب غرزة الباف والسلسلتين واروح فوق غرزة الباف نفسها اشغل عمود، سلسلتين، بسيب سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدها عمود، سلسلتين، بسيب سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدها عمود، فكينا العقدة الحمد لله. بعد ما خلصت هنا الفراغ ده دلوقتي زي ما احنا شايفين اخر سلسلة عندي المفروض هتقابلني بقى مكان الشبكة، باخد سلسلتين، ونركز كويس يا بنات في العدد. اول 5 سلاسل مش هشتغل فيهم، هتجاهلهم، يعني هسيب ال5 سلاسل دول مش هشتغل فيهم واروح لل5 سلاسل اللي بعدهم وابتدي اعمل غرزة الحشو بتاعتي. تمام، يعني دول انا تجاهلتهم تماما. بعد كده هاخد 1 2 3 4 5 واروح للفراغ اللي بعده اشغل حشو. طيب الفراغ اللي جاي مش هاخد 5 سلسلة، هاخد 7 سلسلة. طيب البنات اللي هتبتدي تشتغل ب3 سلسلة مش 5، يعني انا قلت لكم في المكان ده ممكن تشتغلوا 3 بدل 5، لو هتشتغلي ب3 المكان اللي انا هشتغل فيه دوت هيكون بالنسبة لك 5 سلسلة، لو بتشتغلي ب5 زينا هيكون المكان بالنسبة لنا 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. بسيب الفراغ اللي جاي فيه 5 سلسلة وبروح للي بعده ابتدي اشتغل تاني، بكرر بسيب فراغ خالص وبروح للي بعده ابتدي اشتغل غرزة الحشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ليه؟ لان انا محتاجة يكون عندي في المكان دوت، انا تحت اخر حاجة كانت عندي 7 فراغات، هنا هيكون عندي 1 2 وكمان 1 يكونوا 3 فراغات فقط لا غير. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وفي الفراغ اللي جاي بروح اشغل غرزة حشو، سلسلتين، 1 2، وبسيب الفراغ زي ما انا سبت هنا فراغ، بسيب الفراغ اللي جاي مش هشتغل فيه وببتدي اشتغل بقى هنا زي ما اشتغلت هنا بالظبط، نفس ايه الطريقة، اني بشتغل عمود سلسلتين عمود وهكذا لغاية طبعا ما بوصل لنهاية السطر بنفس التكرار اللي انا اشتغلته على جهة اليمين هو اللي بكرره على اليسار. السطر اللي جاي بعد ما اشتغلنا 4 سلسلة كمان عمود عمود في المكان دوت يا بنات. انا هنا عندي كنت باخد تحت زي ما احنا شايفين سلسلة، هاخد فوقيها بردك سلسلة، هسيب السلسلة واروح فوق السلسلتين هبتدي اكون عمود سلسلتين عمود، واخد سلسلتين دايما ما بين كل فراغ هشتغل وفراغ تاني باخد سلسلتين، فوق السلسلتين دول هبتدي اكون بقى باف سلسلتين باف، سلسلتين باف في نفس الفراغ، سلسلتين، اروح للفراغ اللي بعده باف سلسلتين باف، سلسلتين باف سلسلتين باف،
عفوا. عندي هنا كده نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بكمل سلسلتين بف سلسلتين بف سلسلتين بف سلسلتين بف سلسلتين بف سلسلتين بف، وارجع لكم نكمل مع بعض. بعد ما كونا هنا لغايه كده احنا معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سلسلتين، وفي اخر فراغ بشغل غرزه بف واحده بس يا بنات. سلسلتين 1 2، وهبتدي اروح فين بقى؟ شايفين السلاسل عندي هنا الخمسه الاولى دي بقفل فوق اول واحده فيهم بغرزه حشو بالشكل دوت، وبعد كده باخد 4 سلسله مسافه 1 2 3 4. هروح للسلسله اللي في المنتصف عندي هنا بعد 1 2 3، وفي رقم 4 ببتدي ادخل واشغل عمود سلسلتين كمان في نفس الفراغ هو عمود سلسلتين، وببتدي اكرر اروح هنا اعمل غرزة عفوا 4 سلسلة كده 1 2 3 4، وهنا فوق الخمس سلاسل دول حشو. بعد كده بقى ابتدي اعمل سلسلتين واروح اشتغل بنفس وبكمل بشتغل بنفس الطريقة زي ما اشتغلت جهة اليمين بشتغل جهة اليسار. السطر الجديد زي ما احنا شايفين 4 سلسلة 2 عمود فوق ال2 عمود الباقيين. بعد كده باخد سلسلتين 1 2، وهروح للمكان اللي فوق السلسلتين ما بين العمودين واشتغل بف سلسلتين بف. بعد كده هبتدي اخد سلسلتين. عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت. يبقى احنا كده ابتدينا السطر بتاعنا ب4 سلسله، بعد كده عمودين وسلسلتين بف سلسلتين بف في المكان اللي فيه سلسلتين ما بين العمودين، وبعد كده اخدت سلسلتين مسافه. هنروح هسيب السلسلتين دول وغرزه البف واروح في المسافه اللي هي فيها سلسلتين في المنتصف اشغل غرزه حشو، وابتدي اكرر 5 سلسله والفراغ اللي بعده حشو، وهكذا لغايه ما بوصل لغايه فين؟ شايفين الفراغ الاخير ده مش هشتغل فيه لغايه الفراغ اللي عندي هنا دوت. الفراغ دوت هيكون هو اخر فراغ عندي، اما الفراغ اللي فيه سلسلتين الاخيره اللي هي قبل الباف الاخيره دوت مش هشتغل فيه يا بنات، هشتغل هنا. يعني بسيب الباف دي والسلسلتين وبسيب الباف، واخر فراغ هبتدي اشتغل فيه هو دوت 5 سلسله حشو 5 سلسله حشو لغايه ما بوصل للمكان دوت وارجع لكم تاني. زي ما احنا شايفين كده وصلنا للفراغ الاخير. في المرحله اللي جايه بعد ما خلصت طبعا اخر غرزه حشو في الفراغ ده وتجاهلت الفراغ دوت والسلسلتين اللي بعده كمان، هبتدي اشتغل 1 2 3 4 5، وهبتدي اروح اشتغل فين؟ شايفين بقى عندي هنا الصدفه اللي في النص دي هبتدي اروح اشتغل فيها بف سلسلتين بف. يبقى احنا كده ابتدينا نكون في نفس المكان اللي كنا بنشتغل فيه في البدايه، هو بكون نفس شكل السنبله بتاعتي. 5 سلسله عفوا 1 2 3 4 5، وابتدي اكرر على اليسار نفس اللي احنا طبعا اشتغلناه جهة اليمين. يبقى احنا عندي هنا زي ما احنا شايفين اتكون عندي بقى الشكل بقى كام؟ عندي هنا واحدة، هنا هيكون واحدة، هنا في الاخر هيكون عندي شكل تالت. يبقى ابتدينا بمجموعة واحدة، المجموعة التانية كانوا مجموعتين، المرحلة الثالثة هيكونوا 3 مراحل، وهكذا. في كل مرحلة بنبتدي نرتفع ونزيد فيها، هتبصوا تلاقوا العدد بدأ يزيد معي بالشكل ده. ببتدي اكرر بقى بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. فاكرين المكان دوت هو اللي بشتغله في المكان ده، وببتدي اقفل المكانين هنا عفوا بغرزة الشبكة بنفس الطريقة اللي احنا قفلنا بيها الاماكن اللي كانت عندي هنا في المنتصف.
بنبتدي نكرر لغاية ما بنوصل لنهاية الشال بنفس الطريقة دي. كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا، إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. وإن شاء الله في فيديو تاني هشرح معاكم طريقة جديدة لعمل الشراشيب الخاصة بالشال دوت بالذات، وأتمنى طبعا إن هي تنول أعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.